أعزائي المشاهدين من قلب الحدث معنا الباشمهندس عصام كامل مدير إدارة الإشغالات بحي مصر الجديدة، عايزين نرحب بيه في قلب الحدث. اهلا بيك يا فندم وسهلا. حضرتك احنا شايفين مجهودات عالية قوي في مصر الجديدة، شايفين نظافة، شايفين إشغالات قليلة اتمنعت كتير قوي، ما بقاش في إشغالات كتير. والله الحمد لله، يعني احنا بدأنا فعلا شغل بقى بجدية، وبدأنا نعمل حملات مكبرة وحدنا كتير من الإشغالات الموجودة. يمكن مصر الجديدة من أكثر الأحياء اللي هي يعني قدرنا نحافظ عليها في خلال الفترة اللي فاتت، وقدرنا يعني نخليها برضو يعني ما يلحقهاش أي تصرف عشوائي أو إشغال على الرصيف العام قدر الإمكان يعني. وإحنا الحمد لله حققنا نسبة كبيرة قوي من النجاح، و يعني اللي احسن من ده بقى ان احنا نحافظ عليه ونفضل برضه محافظين عليه. برضه الجمهور في مصر الجديده ناس كتير متعاونين وبيساعدونا على شغلنا صراحه، يعني حتى اللي بيحصل قدامه اي حاجه غريبه او بتاع برضه بيبلغنا واحنا بنتعامل معاه على طول، ففي تفاعل بيننا وبين جماهير مصر الجديده. يعني جماهير مصر الجديده عندهم ثقافه ان هو لما بيحس بحاجه مش مظبوطه بيقدر يبلغكم، بيبقى على اتصال بيكم وانتوا بتتعاونوا على طول في لحظتها، ولا الموضوع الاليات والروتين بياخد وقت؟ لا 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 لا، احنا بنتعامل على طول وبصفه مباشره على طول مع اي بلاغ. لذلك الناس لما بتحس بجديه التعامل مع بلاغاتهم، الناس ما بتتواناش ان هي يبلغنا عن اي مخالفه شايفها او اي امر قبل ما يستفحل او قبل يعني المشكله ما تكبر خالص. هم بيبلغونا وبيلاقوا رد الفعل سريع جدا من الاداره يعني وكده، ومن الجهه الاداريه، واحنا ما بنخليش حاجه، والحمد لله. يعني حته تعاون الجمهور معانا دي حته ايجابيه جدا وكويسه يعني الحمد لله. طب والحملات اللي على عربيات الفول؟ والله حضرتك احنا بنشتغل عليها، والحاجه اللي احنا بنصادرها بندخلها عندنا المخازن، وبرضه ما بنصرفهاش نرجعهاش لصاحبها غير بعد فتره معينه من الوقت. 21 يوم يعني، في ساعات بعد 21 يوم، بعد 15، او ساعات بعد شهر لما يكون يعني عاود تكرار المخالفه تاني. كمان احنا بنجيبه وما بنتعاملش معاه بتعسف، بنفهمه بالراحه وبنقول له ان انت اللي عملته ده غلط وهنا ما ينفعش تقف وده ما يصحش. برضه بنديله جزئيه ان هو نحسسه بنوعيه الجريمه اللي هو بيرتكبها، علشان احنا لما بنكافحه بعد كده هو يبقى فاهم ان هو خد فرصته، انه يعني ما اديتوا له الفرصه بتاعته كامله علشان ما يكررها، عشان لو كررها وانتوا عملتوا المهم يكررها خلاص بقى هو عارف ما بيبقاش ليه حاجه يقولها يعني. واحنا بالاخير احنا بنحافظ على مستوى اداء معين، ونحب نتمنى ان احنا دايما نبقى عليه. احنا شايفين جنينه مصر الجديده بسم الله ما شاء الله جميله، والايفنت النهارده اللي معمول فيها في حب مصر جميل قوي. امتى هنشوف كل الجناين كل يوم جمعه بنلاقي فيها حفله جديده وفي حب مصر جديد، وامتى هنلاقي الحاجات دي؟ والله احنا بنعمل، والجمهور المثقف والواعي واهالي مصر الجديده تحديدا والجمعيات الموجوده الناس بيساعدونا واحنا بنساعدهم، وبالاخير بيبقى الموقف زي ما انت شايفه كده حضرتك، يعني موقف مرضي لكل الناس، والحمد لله مصر بخير يعني. علشان جمهور مصر الجديده لما يشوف اي اشغالات او اي حاجه مخالفه يتواصل معاكم ازاي باسرع طريقه؟ لان في ناس كتير بيبقى هو رايح شغله ومش قادر يسيب شغله، بيبقى مرتبط بميعاد مش قادر وعايز برضه يبلغ، يعمل ايه؟ لا حضرتك، هو احنا بنسهل على الناس تليفونيا. احنا عندنا غرفه عمليات مفتوحه 24 ساعه، كمان نمر تليفونات معظم المسؤولين في الحي وفي الاداره الهندسيه موجوده مع الجمهور. اي حاجه هم بس بيبلغونا بالتليفون، وهو بيلاقي رد الفعل على طول تلقائيا يعني بعديها مفيش يعني في خلال دقائق معدوده باذن الله يعني بيلاقي اللي فيه ايجابيات وفيه تصرف سريع. فده شجع الناس ان هم لما بيلاقوا حاجه غلط بيبلغونا على طول، خلاص بقى ما هو حاسس ان في رد فعل يعني. باشمهندس عصام، احنا النهارده بنبارك لكم وبنقول لكم بجد احنا طمعانين في اكتر من كده، ونفسنا نشوف مصر الجديده ترجع تاني من اعظم وتبقى هي قلب القاهره اللي هي تبقى اجمل مدن العالم زي زمان ان شاء الله. ودايما نلقاكم على خير، ودايما برضو تلاقوا يعني ان الوضع مريح ومرضي للناس، وان شاء الله الى زياده برضو يعني. شكرا يا باشمهندس، شكرا.